غنوريكم واحد السيد تبع ال traitement لمدة ديال 3 شهور، يوميا تيدير ال traitement. غنوريكم النتيجة اللي حصل عليها وغتسمعوا ال audio، تسمعوا ال audio اللي هضر فيه هو، ونقدر نخلي لكم حتى نمرتو اللي بغى يتاكد منه ولا يتشاور معاه ولا ما عرفتش انا فين تيسكن بالضبط، ممكن تصيفط ليه ال traitement وراه تبعها وهذه هي النتيجه. وكاع الناس اللي دارتها تقريبا شهر وحبساتها راه ما يمكنش النتيجة غتعطيك وانت حابس ال traitement، يعني ما تبعتيهاش راه مده. راه عندي واحد الناس عندهم صالع وراثي راه 3 شهور تقريبا دابا، يلاه دابا قولوا غادي مزيان غادي مخير. يعني اللي حبس ال traitement دار واحد شهر ولا 20 يوم ولا 25 يوم وحبسها، مرة يدير مرة ما يديرش، راه ما يلومني في حتى شي حاجه. ولكن اللي تبعها راه غيلقى النتيجة 100%. كما قلت لكم زيدوا تشوفوا معايا هاد السيد هذا اللي تبع ال traitement. هاد السيد هذا هو، راه غنخلي لكم حتى نمرتو، هانتوما شوفوا معايا هاد السيد هذا كما شفتوا معايا، ها هو هاد السيد كيف كان. انا نوريكم من بعد 3 شهور، هانتوما شوفوا معايا من بعد 3 شهور، شوفوا تبارك الله وسمعوا شنو قال. هي نمرتو، يبغى يتصل به ولا شي حاجة يتاكد، ما مهم هو سمعوا شنو قال. السلام عليكم خويا، بخير هاني صحيح مزيان كلشي بخير، وكنشكرك بزاف اخويا مرة اخرى على ال traitement هذا. اخويا راه عطى النتيجة ديالو 100%، الا كنتي كتقول انت 100% 100%، واللي ما تيقش اخويا نجي نتحداه في اي حاجة نتحداه. اخويا راه في ضرب دابا 3 شهور، شوف ها النتيجة هادي والله القسم اخويا انا كنحلف لك بالله على ال traitement. راه شحال من واحد تيقول لك في التعليقات ها الزراعة الزراعة، والله القسم اخويا هذا راه 100% نجح ليا، كنهضر على راسي انايا، واللي بغى نتحداه اقسم بالله اخويا لا نجح ليا 100%. وشكرا بزاف على ال traitement هذا، راه في ظرف 3 شهور. شكرا اخويا بزاف، والله الا راه ماشي نقولوا 100%، راه 100% خرج ليا واعر. والله الا خويا راه مرة كنت فقدت الامان، انا راه بقيت كندير كاسكيطه، شعري من نقص داكشي، قلت انا يبقاو يضحكوا عليا، وكان عندي شعر بزاف، قلت غندير كاسكيطه نستر راسي. الساعة خويا من خدمت هاد ال traitement هذا والله الا خرج ليا 100% واعر. والله الا كما سمعتوا هاد السيد هذا راه تبع ال traitement وراه لقى نتيجة. اي واحد تبعها راه غيلقى النتيجة 100%. اما اللي تيديرها مرة في السيمانة ولا جوج مرات في السيمانة راه غيلقى النتيجة، ولكن غيلقاها بمدة طويلة. ولكن اللي كيجرح مرة في السيمانة وتيدير ال traitement يوميا، متبع ال traitement، راه تيلقى النتيجة 100%، 100% غيلقى النتيجة. حيت عندي شي ناس صالع وراثي وتبعت معاهم انا، ودابا عندهم 3 شهور وتقريبا النتيجة راها واصله ل 50% ولا 60% وصالع وراثي. ومرحبا بالجميع، راه كنخلي لكم الواتساب، كنخلي لكم جوج نوامر، اللي ما لقاش ما طلعش له الواتساب هذا يطلع له الواتساب في الاخر. مرحبا بالجميع.